وتشربي. انايا هذه المهم هذه ولات عندي هذه الوصفه هذه بحق الله العظيم ولات عندي معتمده، فيما كنجيني ديك الكحبه ولا شي حاجه كنديرها. انا العام الاخر مرضت بهذه الكحبه هذه، عرفتي راه ما خليت ما درت، ولكن الاخر علاج هو هذا قسما بالله. لما عرفتي حاشاكم داك التناخم اللي حيدت من نيفي ومن فمي الصدر، عرفتي بحق الله العظيم داك الشيش نقول لك اللون ديالو كري والله. السلام عليكم. وصفه اليوم وصفه لعلاج الكحبه او السعال، ولا الكحبه اللي كتكون هي غارقه ما كتبغيش تطلع دغيا. هي راه الوصفه سهله وما فيهاش بزاف ديال المكونات، فيها 3 ديال المكونات اللي هي عندنا هنايا الليمونه، برتقاله، وعندنا الزنجبيل وسكنجبير طري، وعندنا معلقه ديال العسل، معلقه ديال العسل الحر او العسل الزمزمي اللي ما هذاك، المهم ولا العسل ديال سنيده. كلشي العسل ديال سنيده راه هو قاضي الغرض، غير هو العسل ديال العسل الحر ولا العسل الطبيعي عنده دغيا كيبرى بنادم به، دغيا تيبرى ماشي تيبقى شحال، حيت طبيعي طبعا. المهم غادي نديرو هنايا نقطعوا هاد الليمونه هكايا. غادي نجيب واحد الكاسرونه هنايا نديروها في كاسرونه هكايا، وغادي نديرو هاد الزنجبيل هذا سكنجبير طري نقسم هكايا على جوج هكا غير باش يطلق داك سميتو. نديرو هنايا وهنايا. غادي نعمرو هذه بالماء حتى يوصل غير حد هنايا، حد الليمونات، حد هذا النص ديال الليمون. هانتوما كما كتشوفوا حدايا هنايا انا عمرت الكاسرونه هكايا، ما يكونش الماء غاطس عليه كامل، غير هكايا حد هاد الليمونات هادو اللي هنايا. غادي نديرو فوق البوطه لمده تي يتسلقوا، تحس هاد الليمون هذا بانه راه تسلق. يلاه معايا وتابعوا معايا. كيف ما كتشوفوا البنات هو دابا كيتسلق فوق الماء، غير تيقلل الماء في الكاسرونه صافي وحيدو. دابا باقي ما قللش، انا مازال غنخليه شي شويه تيقلل الماء شي شويه. وهانتوما معانا صايبتو هنايا تسلق وقلال الماء كيف ما قلت لكم. غادي نهز واحد النصيص هنايا نديرو هنايا، ندير هكا باش تبان لكم هذا. وغادي نجيب هاد المعلقه ديال العسل الحر ندير هنايا، وغادي نبقى نخدم هكايا. هاد خصها غتقاد مزيان بلاتي هكايا كما كتشوفوا هكايا. ونعود نصايب هكايا. انا حيت دابا هادي باقا سخونه ما جاتنيش ندير هكا احسن. هانتو بحال هكايا هاد الماء هذا هكايا، هذا هو اللي خاص يتكل بحال هكايا، يتصايب معلقه هكايا حيت سخونه عليا بزاف شواتني بحال هكايا ويتكل هويا ماشي سخون بحال هكايا، انا غير حيت ضيق الوقت يتصايب هو شي شويه دافي هكا تغطس باش داك العسل الحر. الا ما كانش العسل الحر ديري داك ديال الزمزامي، ما عندكش الزمزامي ديري حتى ديال سنيده. غير كما قلت لكم هذا طبيعي كيعطي المفعول ديالو دغيا كيبرى بنادم 3 ايام صافي تي ان شاء الله باذن الله مزيان كدير هكايا. وانما النصيحه هاد الوصفه هذه هاد العلاج هذا يتشرب يتكل هكايا بالمعلقه وانت في الفراش ديالك ما تنوضش عاوتاني. المهم وجدي الميطه ديالك وهذا بالفراش تكل هذا كامل، هذا النص هذا كامل يتكل بحال هكايا، وانتيا وبنادم يكون مغطي مزيان، ما تعاوديش تخرجي. قلت انايا هذيك حتى الاخر ديال الليل ملي تكوني غتنعسي صافي عاد تاكلي هاد النص كامل وغادي تنعسي. راه الغد ليه سبحانك يا جليل، راه عرفتي وحق الله العظيم لما ديك الحوايج الدخلانيين البنات، الحوايج الدخلانيين يتعصروا حيت داك الشيء كامل، داك السموم كاملين كيخرجوا، كتولي تقطري. الغد ليه سمعتوني، الغد ليه
كتبدلي هذاك الحوايج ديالك الداخليه كيتحيدوا، وفي الليل عاوتاني كتكرري عاوتاني نفس هذا، كتاخدي ثاني هذا النصيط هذا تدفيه غير تدفيه في البوطه بهذا الماء ديالو، وديري ليه ثاني بحال هكايا وتشربي. انايا هذه المهمه هذه ولات عندي، هذه الوصفه هذه بحق الله العظيم ولات عندي معتمده، فين ما كنجيني ديك الكحبه ولا شي حاجه كنديرها. انا العام الاخر مرضت بهذه الكحبه هذه، عرفتي راه ما خليت ما درت، ولكن الاخر علاج هو هذا قسما بالله. لما عرفتي حاشاكم داك التناخم اللي حيدت من نيفي ومن فمي الصدر، عرفتي بحق الله العظيم داك الشيش نقول لك اللون ديالو كري والله قسما بالله. وسبحان الله باقا انا ما كملتش 3 ايام، خاصك ديروا ليمونه برتقاله ونص باش 3 ايام، ها واحد ها جوج 3 ايام خاصها تكون. انايا باقا ما كملتش، يلا بديت في هذا الثاني الغد ليه بديت في الليمونه نص ليمونه الاخرى، صافي سبحان الله العظيم جاب الله الشفاء، والله العظيم كيبان خفيف وباخر. وكنتمنى يا ربي هذا العلاج هذا يكون راكم تكون المهم غير نحفظوا غير سميتو بخطوه بخطوه، راه هو ساهل، ما فيش شي مكون كاع صعيب. كما قلت لكم الا ما كانش هذا العسل عائق، زعما ما غاديش يكون هذا العسل الحر كاع متوفر، راه حتى العسل ديال سنيده حتى هو يرق هذه الغرض. ونتمنى يا ربي تكون هذا العلاج هذا يكون راكم، وما تنساوناش من لي لايك ومن الدعم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.